خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أزكى الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي الأخوة الكرام، أحيي هذه الوجوه الطيبة، ونستكمل مع بعضنا ما تحدثنا فيه في لقاء الأمس. كان حديثا مسترسلا، كنا نتحدث عن النقاط التي تختلف فيها الأسرة عام 1435 عن الأسرة قبل 30 سنة. هنالك فروقات، اختلافات حصلت خلال 30 عاما. طبعا نحن نقول 30 عاما، والحقيقة أنها دون ذلك بكثير. يعني التغيرات التي حصلت في ال5 سنوات الأخيرة بحد ذاتها نقلة عجيبة ضخمة جدا، أكثر من 30 التي قبلها. يعني ال5 سنوات الأخيرة حدث فيها انقلاب، حدث فيها تغيرات ضخمة جدا. وكنا نسأل ما الأسباب التي أدت إلى هذا التغيير، ما الأسباب التي أدت إلى هذا التغير في مجال الأسرة، في علاقة الزوج مع زوجته، في علاقة الولد مع أبيه، البنت مع أبيها، في علاقة الولد مع أمه، البنت مع أمها، الأسرة روابطها في إطارها الضيق أو في إطارها الواسع، الأسرة بصورة أكبر. هنالك تغيرات حصلت، وكنا نسأل عن الأسباب. تقريبا تلخصت الأسباب بالأمس في عدة نقاط. من يذكرنا بالنقاط التي تحدثنا فيها بالأمس؟ يا ليت اللي عنده جواب بس يكرمنا برفع يده حتى نعرف ما الأشياء التي أدت إلى هذه التغيرات. تحدثنا بالأمس عن تغيرات سيئة حصلت في الأسرة. تفضل يا شيخ. المضمون في هذه التغيرات هو انتقال مجتمعنا والأسر عندنا إلى التنميط الغربي، الاقتداء باليهود والنصارى، الاقتداء بالغرب الذين نهانا النبي عليه الصلاة والسلام عن اقتفاء أثرهم، وأخبر صلى الله عليه وسلم أن في نهاية الزمان هذه الأمة ستقتفي أثرهم، وذكر توصيفا عجيبا في شدة الاقتداء. يقول: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. جحر الضب طبعا ليس مستقيما، جحر الضب ليس في استقامة ولا يوجد فيه أي إبداع. يعني بعض الكائنات الحية إذا جاءت تتخذ وكرا أو عشا أو يكون عندها إبداع في الصنع. طيور، بعض الحشرات كالنحل في إبداع في صنعها لمسكنها لمستقرها، إلا أن الضب لا يوجد عنده أي إبداع. فالنبي عليه الصلاة والسلام يبين أننا سنقتدي بسنن من كان قبلنا حذو القذة بالقذة، حتى لو دخلوا في مثل جحر الضب لدخلناه مستمتعين بجحر الضب، رغم أنه لا مجال للاستمتاع ولا مجال للإبداع. لكن لأنه منهم، هنا نبدأ نغير نفسيتنا ونغير إعجابنا، نغير تفكيرنا، ونرى فيه قمة الإبداع. نرى في هذا الجحر قمة الإبداع، وهو الذي يحصل عندنا اليوم، أننا اقتفينا أثرهم. إذا طولوا الملابس طولناها، إذا قصروا الملابس قصرناها، إذا طولوا الشعر طولناه. يخطر في بالهم يقصرون الشعر نقصره، ونرى أن الجمال في التقصير إذا قصروا، ونرى أن الأناقة في التطويل إذا أطالوا، ونرى أن غاية الإبداع إذا قاموا بتقصير جزء وإطالة جزء. نحن نطيل جزء نقصر جزء. نحن لا تفكير لدينا
لا استقلال لدينا، لا رأي لدينا، الرأي ما تراه اليهود والنصارى، فكل شيء يبدر منهم هو القمة، هو المثل الأعلى، نقلدهم في كل شيء. بل إن النبي عليه الصلاة والسلام يضرب صورة قبيحة، قال: حتى لو كان فيهم من يأتي أمه في قارعة الطريق لكان فيكم من يفعل ذلك. خلاص تنتهي حتى الطباع البشرية الموجودة مع الإنسان، حتى في غيرته على محارمه، بل دون ذلك حتى في إتيانه لمحارمه. وللأسف الشديد نقول نحن قاب قوسين أو أدنى في بعض جهات من العالم الإسلامي، نقارب ما لدى الغرب تماما حتى في إتيان المحارم للأسف الشديد. هذا هو سبب انتقال الأسرة من حالها السابق إلى الحال اللاحق، انتقلنا إلى الوضع الأسوأ. هذا الانتقال فكرته أن الأسرة اليوم بدأت تأخذ النمط الغربي، بدأت تقتدي باليهود والنصارى في علاقة الزوج بزوجته، في علاقة الزوجين بأولادهما ببناتهما، في علاقة الأولاد بالأم والأب، في علاقة الأسرة بالأقارب والأرحام. أصبحنا نأخذ النمط الغربي، انتقلنا خطوة صوب الغرب، فحصل عندنا هذه الإشكاليات، وحصل عندنا المشاكل التي جعلت رب الأسرة أو ربة الأسرة يتصلون على المستشارين ويتصلون على المفتين. كثرت الإشكاليات الموجودة في المحاكم، في الدوائر الحكومية، في الشرط، في الهيئات. الإشكاليات أحيانا لا تخرج وإنما تكون بداخل الأسرة إلى الوالد أبو الزوجة أو أبو الزوج. بدأت تحصل هذه الإشكاليات بسبب الخطوات التي بدأنا نخطوها صوب الغرب، الخطوات التي نخطوها صوب الغرب. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام. نحن نتحدث الآن عن المضمون. الحقيقة أن هذا المضمون الغربي نريد أن نسأل كيف انتقل إلى أسرنا، كيف انتقل إلى مجتمعنا. تحدثنا بالأمس عن وسائل نقلت هذا المضمون الغربي إلينا، وسائل نقلت المضمون الله يعطيك العافية الغربي إلينا. تفضل يا شيخ. الإعلام أبرز وأقوى أداة تنقل لنا التفكير الغربي، التعامل الغربي بين الزوج وزوجته، تنقل لنا هذا الإفساد عبر الشاشة المربعة. الجميع صم بكم خرس، يستقبلون كلهم يجلسون سواسية، الأب والأم والأولاد والبنات يتلقون من هذه الشاشة المربعة، الشاشة الزرقاء. الجميع يتلقى لا اعتراض، حتى إن الأب الذي تجري داخل شرايينه وأوردته النخوة العربية، الغير العربية، الدماء العربية، بنته تنظر إلى الشاب أو إلى الرجل مفتول العضلات، يبدي جماله، يبدي وسامته، يتحدث بغزل، يتحدث بكلام ناعم لامرأة في الشاشة، ولا يتحرك فيه شيء، لا يوجد بداخله عروبة ولا نخوة. يتحدث عندنا الإعلام اليوم واليومين، يتحدث عندنا السنة والسنتين، يتحدث عندنا الأعوام، والجميع لا يعترضون. ولو قيل لهذا الرجل: أنت جاي تأخذ بنتك من الجامعة أو من المدرسة وجلست تتفرج على شباب بينها وبينهم مترين ويتغزلون، ما رضي عاقل بهذا الشيء، ما يرضى. تقول له ليش؟ يقول: يا أخي إن مسلمين وإن عرب ولا نرضى بالشيء هذا، ما أرضى بنتي يكون بينها وبين شاب بالمسافة هذه وقاعد يقول لها كلام فيه غزل أو كلام ناعم، أو حتى تسمعه، مو ما يقول لها، يقول الوحدة ثانية. يعني أنا ما أرضى بالشيء هذا. مع أن الشاب اللي عند المدرسة أو عند الجامعة لا تجده متجمل تلك يعني مو في صورة جميلة بهية مثل ما يحصل في الشاشة، ولا ولبسه لبس عادي وشماغه عادي وشكله عادي، يعني أقل وأخف بمراحل من الصورة الزاهية التي نراها في الشاشات. اللي في الشاشة أعظم،
واللي في الشاشة هنالك فريق تجميل يلتحق بتلك الشاشة، ما يطلع الشاب إلا هو قد ضبط الجاكيت حقه وضبط الحلاقة لوجهه وضبط تمشيطة الشعر، وعنده نص مكتوب، هناك أناس محترفين يكتبون هذه النصوص ويحفظها ويؤديها بطريقة معينة. إذا ما صلحت قال للمنتج لا عدل طريقتك، ويجلسون في الفيلم أحيانا الأشهر حتى يؤدي الرسالة التي في رأس المنتج عبر هذه الأداة الشيطانية، والمقصود بنتك. يعني الحرفية والمهنية عالية جدا من أجل إيصال الرسالة لبنتك. أما هل اللي عند الثانوية ولا عند الجامعة ضعيف وغشيم ولا يعرف يتكلم، بس يعني نقال كلمتين كذا مدتها ولا تأخذ ولا دقيقة واحدة أو دقيقتين، بينما هذا اللي في الشاشة لا، يتابعون المسلسل المكسيكي أحيانا 10 حلقات 20 حلقة 30 حلقة 50 حلقة وكلها غزل، ومع المعشوقة وين بيتزوجوا لا ما تزوجوا، لا زنا لا ما زنا، لا أحملت لا ما أحملت، لا حملت بدون زواج، كانوا ناويين يتزوجون بس ما تزوجوا وهي حامل الآن. ثم يطلع الفيلم بطريقة يجعلك تتعاطف رغما عن أنفك وأنت رجل، كيف بالفتاة والمرأة التي تكتنز بالمشاعر والأحاسيس، نقطة ضعفها مشاعرها، يصاغ بطريقة معينة تجعل المرأة تتعاطف مع جريمة الزنا، وترى أنه يعني نحتاج نفكر كيف نتمم الحرام يعني عقب الحب هذا وفي الأخير. طيب مقياس الله هذا يرجم البطل والبطلة ترجم، أو على أقل الأحوال إذا هو مو متزوج يجلد، وهذا الجلد لازم يكون بمرأة، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين في فضيحة. هذه من شروطها. الذي شرعها هو الرحمن الرحيم الذي رحمته وسعت كل شيء، قال ينجلد وتنجلد قدام الناس على مرأى ومشهد ومسمع للعذاب من فئة وطائفة من المؤمنين يرونهما في حالة الجلد. كيف يصاغ، كيف يحصل هذا التلفيق والتزييف والإفساد والخداع؟ كيف يحصل هذا المستوى من التزييف والخداع ويجي عندك في البيت وتقتنع به البنت أو تقتنع به المرأة؟ يعني ما الخطوة المرادة إعلاميا بعد هذا الفجور؟ يعني وصلنا الفكرة للبنت وامتدت الحلقة والبنت قاعدة تتلقى، انتهى موسم الشتاء كامل وهي قاعدة تتلقى وتتابع الفيلم وين بيوصل في الأخير. طيب يعني الإجراء بعد كذا الذي يطمح فيه اليهودي الذي يدير القناة أو اليهودي الذي يدير الفيلم، هو شو يبغى يوصل؟ يعني الرسالة هذه هل فقط هي معلومة؟ يعني هو بس فقط يبغى يعطي البنت معلومة أن هذا أمر حصل في المجتمع التركي والسلام، ولا في إجراء يتخذ بعد ذلك؟ تطبيع الرذيلة، بعد ما تطبع الرذيلة يكون للتطبيق. هذا التطبيق يختلف في المجتمع اللي عندك هنا منطقة الجنوب، الله يحمي محارمنا، لكن هو داء وصل، ما تقدر البنت تعيش نفس الدور ونفس يعني الصورة كاملة، فتأخذ منها ما تستطيع، ونبدأ نحن نتزحزح قليلا قليلا عبر هذه الوسيلة التي نحن اشتريناها بأموالنا، ونحن أشرفنا على تركيبها في المنزل، ونحن مددنا الأسلاك واشترينا بقية المهزلة تبعها الشاشة والرسيفر، ثم نحن الذين حددنا القنوات التي تعرض لأولادنا وبناتنا، أن اللي نعرف وش اللي موجود، أن اللي مدخلين سواء كان عربسات، الآن قروي اللي دخل عربسات، لازم مع العربسات النايل سات، ومع النايل سات الهوت بير، وين حصل من المهازل ومن قنوات الرذيلة والخلاعة والمجون دخلناها، وعيالنا واثقين فيهم. حجة هذه نسمعها للأسف الشديد، عيالنا واثقين فيهم. ثم بدأنا الآن نشتكي من الشارع العام، نشتكي من الأسواق، نشتكي من الانحلال الموجود في المجتمع. فإذا جينا نتكلم كل واحد قال الله المستعان. شو معنى الله المستعان؟ معناها ترى بيتي ضابطة، بس الله يهدي فلان هو اللي ما ضبط بيته. كلنا نقول الكلام هذا، أجل ما أدري اللي برا هذول عيال من؟ إذا أنت تكلمني كأنك تقول أنا ترى بيتي ضابطة
وفلان يكلمني يقول والله أنا بيتي ضابطة، وأنا أكلمك وأقول لك والله ترى البيت أنا عندي مضبوط. هذول جايين من كوكب آخر ولا عمالة جايبينها من قارة أخرى؟ اللي في الشوارع منهم هذولي جايين من أي دولة أو من أي كوكب، من أي مجرة، ولا عيالنا؟ طب نلعب على من؟ نكذب على من؟ هذه إذا مي بأختك بنتك، إذا مي بأختك ولا بنتك قريبتك. وهذا الداء هو أشبه بالنار، إن لم يطفأ فإنه يحرق ما عداه حتى يوصلك، يحرقك أنت. يعني هذه ما في عندنا حوائط فولاذية ما نقدر نخترقها نقول نقدر نحط بيننا وبينها حائط فولاذي وانتهى، لا، نحن سفينة، المجتمع سفينة، إذا خرقت تلك المرأة في نصيبها غرقنا جميعا، متى ما خرقت نغرق كلنا جميعا. مرتب بيتك ما رتبت بيتك، خليك من الكلام الفاضي، ما في حد يرتب بيته والمجتمع فاسد. هنا نحتاج إلى وثبة من الجميع، نحتاج إلى وقفة من الجميع، نحتاج إلى صوت يصرخ، صوت يتحدث، صوت يقول، صوت يحتسب، صوت يأمر بالمعروف، صوت ينهى عن المنكر. رضي من رضي وسخط من سخط، وأعجب به من أعجب، ولا يعجب به من لا يعجب. الأمر للجميع، كل واحد وطريقته، لكن أنا علي أتكلم وأنت عليك تتكلم والجميع عليه يتكلم. إن صمتنا غرقنا كلنا. لذلك نسمع نغمة كثير اسمعها، بالأمس أسمعها من أحد الأخوة يقول مشكلة لما تجي تنصح بنت أخوك يزعلوا، إذا شفت ملابسها وتكلمهم يزعلون. يزعل، أنا ما سبيت ولا شتمت، أنا أقول هذا أمر خطأ يضرنا كلنا. إذا أنت أحمق أو سفيه تزعل من النصيحة، هذا ما يعني أني ما أنصح، لا، سننصح، بنتحدث، بنتكلم. اللي بيزعل من النصيحة ليس الخطأ في النصيحة، الخطأ فيه هو، فلا نلغي الصواب من أجل الخطأ، لا، يظل الصواب صواب، خطأ شيء بيرجع لك، أنت بتزعل شيء يرجع لك. الأمر لا يتعلق بالنصيحة وإيقاف النصيحة، علينا جميعا أن نقوم بدورنا. الإعلام اليوم جالس يأمر بالمنكر وينهى عن المعروف 24 ساعة داخل بيتك، داخل منزلك، يأمر بالمنكر وينهى عن المعروف 24 ساعة، 24 ساعة. تقول أنت يوم من الأيام أقل من دقيقة أبى أمر بالمعروف بنهى عن المنكر، يزعلون. هذه أمانة في أعناقنا، وأكبر خاصية ترفع شأن أمة محمد عليه الصلاة والسلام هي ميزة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ترى ما عندنا شيء يا جماعة الخير، أمة محمد الخيرية فيها ما تحتاج يؤلف فيها كتب، سطر واحد: كنتم خير أمة أخرجت للناس. ليه؟ ما السبب؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، لو أن بني إسرائيل أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر لكان خيرا لهم، لكنهم لم يقوموا بها فلعنهم الله على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. نحن الآن ذكرنا خاصية وسيلة الإعلام، هنالك وسيلة ذكرناها بالأمس، الابتعاث. جيد، وإن كان هذا متأخر. الابتعاث هو من أبرز المخاطر التي تفسد شأن الأسرة، لكنها جاء في ال4 سنوات الأخيرة، وإن كنا نريد الوسائل التي أفسدت شأن الأسرة في ما قبل الابتعاث. ما فهمت عليه. هو قال لشخص أمس العمالة، قلنا العمالة ما يأثرون على الأسرة، فقال الخدامة يعني مشيناها بواسطة ولا هي ما تمشي يعني. من الوسائل التي نقلت لنا الثقافة الغربية أو أفسدت شأن الأسرة التقنية. جيد، التقنية هي جزء من الإعلام، لكنها أيضا لها شأن آخر، وأنا أقول
المشكلة اليوم أننا أصبحنا ضعفاء هزيلين إلى درجة يعني ما أظن أننا نعذر أنفسنا فيها. أصبح حتى الطفل الصغير اللي في الابتدائي نعطيه وسائل تقنية سم. الأب راجح العقل، عقله يزن بلد، تقول له كيف سمحت للولد؟ يا أخي ما يدري، سكارى وما نحن بسكارى. عجيب عجيب، تقول له كيف هذا يضر الولد؟ لو ما ضر في أخلاقه، يعني خلنا نقول الأخلاق نركنها شوي، يضر في صحته، يضر في عيونه، يضر في جهازه العصبي. الطب اليوم يقول لا تعطي الطفل، هذا مؤثر تأثير خطير ينعكس على جسد الطفل، على عقله، على خلاياه، جالب للأمراض. كيف يؤثر على أعظم من ذلك؟ وقضية الأخلاق، قضية الدين. أنت عشت في عصر ما تعرف وش اللي يجري داخل هذه الأجهزة. بعض الألعاب الموجودة داخل هذه الأجهزة إذا فاز اللاعب في مرحلة لا ينتقل للمرحلة التي بعدها حتى يمارس الزنا. أنا ما بالغ، هذا موجود. إذا ما تدري اسأل أصحاب التقنية. ما يمكن تنتقل حتى يحطون لك بنت في السيارة فتزني بها، إذا خلصت زنا تنتقل للمرحلة اللي بعدها. والأبو مو بداري، مدد رجليه ويلعب، والولد العب خذ راحتك. أنا أبغى أفهم، أنت رجل لا يشك في رجاحة عقلك وعلمك وفضلك ومكانتك، ليش شريت للولد؟ قال والله يا أخي عيال عمه معهم أجهزة وشرينا. يعني صار عيال العم، صار الأطفال في البيت الثاني هم اللي يحددون وش يجري في بيتك. يعني بيتك لا يوجد فيه ولي أمر، من ولي الأمر؟ الأطفال في البيت الثاني هم اللي يحددون وش تصلح وش تشتري وش تعطي عيالك وش ما تعطي عيالك. يعني حجة هزيلة. تكلم رجال طول وعرض يقول لك والله إذا راحوا لعيال عمهم قالوا نبغى جوالات، شرينا لهم جوالات. صاروا عيال عمهم هم اللي يحددون لك. ليه؟ لأن عيال عمهم هم ولي الأمر في البيت هناك، فمن باب سعة البال والخاطر أعطيناهم ولاية الأمر في البيت عندنا، فصار بزر يدبر بيتين. طفل يدبر بيتين بمن فيه وبما فيه. هذه حجة غير مقبولة بتاتا. احزم أنت وأحزم أنا وينتهي الموضوع. والأطفال إن لم نشغلهم بالخير هم سيشغلوننا بهواهم وما لا يعرفون المصلحة فيه. الطفل إذا ما أشغلته يشغلك، إذا ما أعطيته شيء يبدأ الطفل طبيعته، يعني هو بداخله طاقة، راح يسألك، راح يقول لك عطني، راح يقول ودني، راح يلعب، ينط عليك، أنت يا أشغله ولا هو بيشغلك. فمن اتخذ لأولاده حلقات تحفيظ للقرآن وبرنامج لهم يمشون عليه وبرنامج للقراءة وبرنامج رياضي أو برنامج يفرغون فيه شحناتهم اللي تناسب سنهم، ما يحتاج لا قنوات ولا يحتاج ألعاب ولا يحتاج وسائل تقنية. واللي مهمل تجد حتى الأم الصالحة الفاضلة أحيانا إذا شغلوا العيال قامت شغلت لهم الدش وقالت اقعدوا عنده. ليه؟ قالت بذوني يتعبوني. يعني خلى الدش يربيهم. كيف أقدمتي على هذه الجريمة الشنيعة؟ قالت والله شغلوني العيال تعبوني. ما دام تعبوني خل الدش يربي. عذر أقبح من ذنب. ثم بعد فترة نجي نشتكي الولد أخلاقه تغيرت، البنت بدأت تطلع عندنا سلوكيات. يكبر الولد ويكبر مع خطأه ويكبر مع انحرافه، تكبر مع سلوكيات خاطئة. فإذا ما كبر بدينا نكتشف أن الخطأ الصغير صار خطأ أكبر. ثم إذا بلغ ما عاد قدرنا حتى نسيطر عليه، لأنك لو تزود عليه في الكلام مديده، بدأ يستعمل الأسلوب الجسدي في الاعتراض. ثم ندخل هنا في المهادنة ويبدأ الأب يضرب حسابات ويطلع بحكمة غبية أسوأ من الحكمة السابقة، فيبدأ يهادن الولد. طيب هادنت الولد وبعدين الولد وش يفهم؟ يفهم أني أنا صرت قوي ما تقدر تمد يدك علي، فنبدأ نتمادى أكثر. فإذا تمرد الأول تمرد الثاني، إذا تمرد الثاني تمرد الثالث، فيطلع عاد الأب بالحجة التي ذكرناها بالأمس، حجة أن التربية صعبة. التربية صعبة، وقلنا أن هذه حجة شخص ما أفلح في الأول ولا اشتغل،
طبيعي أنه يبحث عن مبرر ومسوغ في النهاية. من الوسائل التي ذكرناها التي تنقل لنا النمط الغربي إلينا، من يذكرنا؟ تفضل يا شيخ. الكتب، كتب ايش؟ الكتب المترجمة التي تتحدث عن، يعني مثل ايش يعني؟ في اي فن يا استاذ؟ يعني لما ناخذ كتاب عن الحاسب، كتاب مترجم في الحاسب، في مشكلة؟ لا، ان حددنا شيء معين. الكتب التي تتحدث عن الحياة الزوجية، الكتب المترجمة التي تتحدث عن الحياة الزوجية أيضا من الأشياء التي كنا منبهرين بها كثيرا، كما قلنا في حتى لو دخلوا جحر ضب، هذه الكتب جاءتنا من جحر الضب، كتب من جحر الضب جاءت إلينا وصرنا نقرأ، نبغى نعرف وش الضب عنده من معارف ومن علوم، نريد أن نحصل على السعادة الدنيوية من جحر ضب. بدأنا نأخذ من الغرب ونطبق. حتى بعض الناس لما يجي يكلمك أحيانا يقول لك والله الكتب التي ألفت في التربية تنص على أن التعامل مع الطفل بهذه الطريقة، يعني صار المرجع في الحوار، المعيار الذي يرجع إليه ليس كتاب الله عز وجل ولا سنة نبيه، إنما المرجع هو الكتب الغربية. الكتب الغربية هي التي صارت تحدد لنا كيف نربي أولادنا، كيف نعامل زوجاتنا. والمشكلة أننا نشعر، يعني كونك تأخذ معلومة هذه كارثة، تأخذ معلومة بدون ما تشوف هل هي تتصادم مع الشرع أو لا، هذه كارثة. الكارثة الثانية الضخمة هو شعورك بالاعتزاز، شعورك بالفخر، شعورك بالزهو، أنك نلت معلومة تباهي بها لأن مصدرها الغرب. هنا كارثة أخرى. يعني إذا هذه كارثة فعندي كارثة ضخمة أيضا، وهي شعوري بالفخر أنني مطلع وواعي ومدرك، إنسان فاهم، إنسان مثقف، إنسان حضاري، أن مرجعي في تعاملي مع زوجتي أو مع أولادي أستقيه من الغرب، أستقيه من الغرب. هنا كارثة ثانية. خلنا من خطأ وصواب. الشعور بحد ذاته مشكلة. أحد الناس كنت أناقشه يوم من الأيام فقال لي يا أخي ليش أنت متحمس الحماس هذا؟ يا أخي الحماس خطأ، يعني توجهك أصلا غلط، يعني ما في مشكلة نستفيد من الغرب. قلت هذا أنا ما عندي مشكلة فيه، هذا هو ليس محل الحوار. نحن لا نتحدث في الاستفادة من الغرب أو لا، نحن نتحدث بالافتخار إذا استقينا من الغرب. قال يا أخي النبي عليه الصلاة والسلام أخذ الخندق، فكرة الخندق في معركة الخندق أخذها من كافر، لا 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 يا مشايخ، أخذها من بلاد فارس، فارس كفار عبدة نار وثنيين. سم في صوت، طف اللاقط، طف اللاقط. تفضل يا شيخ. اللي هو من؟ سلمان الفارسي رضي الله عنه. أخذها من وين؟ من عنده هو ابتكرها؟ أكيد ابتكرها. كان معمولا بها في بلاد فارس، فالفكرة أصلا فارسية، الفكرة وثنية، الفكرة كافرة، أخذت من كفار. لكن ما علينا من كفر الفكرة، أن علينا أن هذه الفكرة نافعة استعملها النبي عليه الصلاة والسلام. هل النبي عليه الصلاة والسلام عندما أخذ الفكرة من فارس قدر فارس واحترم فارس وشعر بالفخر؟ حاشاه. أو أحد الصحابة رضي الله عنهم شعر بهذا الشعور كما نشعر اليوم مع الغرب؟ لا، بل لما مات النبي عليه الصلاة والسلام وجه أبو بكر رضي الله عنه الجيوش لقتال المرتدين، فلما انتهى من اليمامة أمر خالد بن الوليد رضي الله عنه أن يتوجه إلى بلاد
فارس. طيب والخندق استفدنا منهم، احنا مستفيدين من فارس. توجه إلى بلاد فارس، 2 أسقطت فارس، مملكة عمرها 1300 سنة، رقم لا يمكن أن يصدقه عقلك، لكن التاريخ يثبته، لأن الدولة الإسلامية ما بقيت 1300 سنة، تجلس لها فترة وتسقط، تطلع اللي بعدها، ثم تجلس فترة، لكن 1300 سنة يدلك على أن هذه الدولة فيها قوة وعندها إرث من الافتخار والاعتزاز والزهو بما لديها. أسقطها الصحابة في 2 انتهت. طيب والخندق؟ الخندق الذي أخذناه منهم ما له دخل، أنا أخذ الفكرة بس، صاحبها ما لي علاقة فيه، صاحب الفكرة لا يعنيني. أنا أشتري بضاعة، أنظر للبضاعة ولا أنظر لصاحب البضاعة. واضح يا مشايخ؟ سم بغض النظر عن صاحبها. لو كان صاحبها رجل من الأخيار الفضلاء الصالحين والبضاعة ردية ناخذها، لا يوجد ارتباط، لا يوجد ارتباط بين الفكرة وصاحبها. فالغرب نستفيد من تقنيته فيما يخدمنا دون تقديسه وتعظيمه. اليوم خلطنا العملية، فصار عندنا المخترع الغربي نقدسه ونجله، ويكتب أحيانا اسمه على الملابس، شبابنا يعلقون صوره، يشعر تجاهه بالتقدير والإجلال بل والتقديس أحيانا، بل إذا مات نسمع الأنين والشكوى والتألم، بل والله نسمع من أبناء المسلمين من يترحم عليه. إذا ما صار عندي أنا مشكلتي الآن في جهاز، صار عندي مشكلة في قلب يتعلق بكافر. هذه عملية الخلط. فلما تجيب لي الخندق أنت غير صادق في استدلالك، أو أنت جاهل في استدلالك، أنت الآن تستدل استدلال خاطئ. هذا إذا كان من الناس الذين يعني نؤمن وندين الله بأنه من الأخيار والفضلاء، لكني أرى أن بعض الناس عنده خبث أصلا في الاستدلال، فيستدلك بالخندق ولا يريد الخندق، ويريد أن يؤصل لمحبة الكافر وتقديس الكافر وإعلاءه وإجلاله، يريد أن يؤصل في روح لك الخندق، وهذا كلامه غير صحيح. بل النبي عليه الصلاة والسلام استعمل الخندق مرة واحدة ولا عاد استعمله، لأنه ما احتجنا له، فقط استعمل مرة واحدة وانتهى. النبي عليه الصلاة والسلام بايع اليهود، صار بينه وبينهم علاقات تجارية، لما خانوا العهد طردوا والبضاعة موجودة. بل النبي عليه الصلاة والسلام استدان وأخذ أسلحة، لكن بقي خط واضح في شرع الله عز وجل عدم الولاء للكفار بل والبراءة منهم. هذا هو المطلوب الذي نريد أن نتحدث عنه. الكلام طبعا يطول هنا، نحن سرنا في مجموعة من الشرائح، نحن نريد أن نواصل اليوم ما أخذناه بالأمس. نقول بعض المستشارين، بعض القنوات الفضائية التي تحسب على الخير والصلاح، بعض القنوات الفاضلة التي نستأمنها وندخلها إلى بيوتنا، بعض المراكز الاستشارية أهلها أهل خير، أهلها أهل خير، ولا يشك في نزاهتهم، لا يشك في أمانتهم، لا يشك في رغبتهم في الخير، أناس يريدون الخير، أناس من الصالحين، لكنه يفسد بنية الإصلاح، عنده إفساد بنية الإصلاح، يعني هو ينوي ويريد الخير لكنه لا يصل إليه. كيف؟
المشكلة في اللاقط، المشكلة هنا في اللي عندك، في اللي معي. لا هذا إذا انتهى يوقف على طول، ما يطلع الصوت هذا. الصوت هذا تضارب موجات، يعني الصوت ما له علاقة باللاقط. سم. لا بس شوف لي هذا، وخره من هنا ومن هنا، والمشكلة في السماعة مو في المشكلة. كيف حالك؟ طيب. لا إله إلا الله. شفت المشكلة وين؟ المشكلة في هذه. طفى مرة، خلاص طفى خلاص. أقول هنالك قنوات، هنالك مستشارين، هنالك مستشارون، هنالك جهات تنبري لحل مشاكل الأسرة، لكن الحقيقة أنها تخطئ في دلالتها للأسرة، فبدلا من أن تقودها إلى السعادة إذا بها تقودها إلى الشقاء، تقودها إلى التعاسة، وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. الذي يجعلنا نغفر ونتسامح ونتجاوز هو علمنا بأن أولئك القوم لا يريدون الإفساد. في أحد حرك هذا؟ أنت اللي حركته؟ لا تحرك، الله يهديك. لا ما عليك، خله. فأقول ما يجعلنا نغفر ونتسامح هو علمنا بأن أولئك القوم لا يريدون إلا الخير، يريدون الإصلاح، أناس قلوبهم تهفو إلى إصلاح شأن الأسرة، لكنهم أساءوا في جانب الأخذ من الثقافة الغربية. يعني الآن ما عاد صار مصدري في أخذ الثقافة الغربية، ليس الإعلام وليس الكتب المترجمة وليس الابتعاث وليست الدراسة الأكاديمية، صار شكل شيخ، شكل طالب علم، شكل مستشار ملتحي، شكل خير، شكل عليه الصبغة الدينية، لكنه ينطق بكلام غربي. هذا الرجل ربما أنه من خيار الناس في صلاته، في عبادته، في تعامله، لكن الفكرة عنده خطأ، الفكرة التي يحملها فكرة خاطئة. يقرأ ويظن أن هذا الكلام الذي يقرأه صوابا، يظنه صوابا فيتحدث به للناس. هذه الفكرة ليست في مجال التربية، حتى سابقا انتشرت في أول القرن الماضي فكرة أن أصل الإنسان قرد أصل الإنسان قرد. في ذلك الزمن من شدة ما انتشرت خضع لها بعض الأخيار، في ذلك الزمن خضع لها بعض الأخيار، وصارت فعلا تطرح لنظرية التطور، نظرية داروين، تطور الإنسان في خلقته مرورا بالقرد حتى يصير الإنسان بشكله الذي تراه عليه. طيب ولما طلع الإنسان قال لا وقف التطور، ليه؟ طيب مو قرد وتطور، خلاه يتطور أكثر، يطلع سوبرمان يطير ولا شيء. لا وقف هنا. إذا أنت آمنت أن القرد يتطور إلى إنسان فيجب عليك رغما عن أنفك بقاعدتك السقيمة أن تؤمن أن الإنسان يتطور. لازم يتطور، خليه يتطور الأخير، لما في شيء ما يوقف. لا نرى شيئا اليوم بقي على حاله، كل شيء يتطور كل شيء يتطور. ايش معنى وقفت على الآدمي ما تطور؟ على قاعدتك أنت، نحن لا نؤمن بهذه القاعدة. لكن ما أريد قوله أن هذه النظرية انتشرت في القرن المنصرم في 100 سنة الماضية، انتشرت انتشارا قويا وعضدت أيدت، وعلى هذا التعضيد والتأييد أصبح الاعتراض عليها أمرا خطيرا، ما تقدر تعترض. تبغى تعترض الجميع ينظر لك شزرا، ربما أنك تسمع من قبيح القول وسيء الألفاظ ما يجعلك تخرس، ما تقدر تتكلم. طيب راحت 100 سنة، اكتشف الغرب اللي صدر النظرية، اكتشف هو أن النظرية غبية وما لها مستند ومضحكة، فرفضها الغرب. لما رفضها الغرب لقينا بعض المسلمين
يهاجم هذه النظرية. طيب ليش ما هاجمتها قبل؟ لا، لأن المثل الأعلى والقدوة اللي هو الغرب رفضها، فحينما يرفضها الغرب إذا نحن نرفضها. هذا القانون ما نبغى نمشي عليه في مجال الأسرة، لا، اليوم الغرب يمجد نظريات كثير في مجال الأسرة، خدع بها بعض الأخيار كما خدع أخيار آخرون سابقا خدعوا في نظرية التطور على سبيل المثال. فلا بد أن يكون لنا رأي مستقل مستند إلى مرجع لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، هذا هو المستند الذي لا يتغير. أما أن نجعل أعناقنا تحت سكين الغرب وما أراده الغرب اليوم يتم، إذا جاء بعدين الغرب غير نغير، لا، هذا كلام غير صحيح. اليوم بدأنا نجد بعض الصالحين في مجال الأسرة يستقي من الكلام الذي يأتينا من الغرب. طلع عندنا نظرية اسمها التربية بالحب، التربية بالحب، وبدينا نسبح في هذا البحر كأن النظرية ما فيها أي استثناءات، كأن النظرية حق مطلق لا يمكن لأحد أن يعترض عليها. ثم بدأنا ندرسها، ثم بدأنا نربي أولادنا عليها. طيب عندي الولد أخطأ، كيف أضربه ولا ما أضربه؟ قال لا، حاول أنك تربيه. يا رجل يبي له طق، الولد يبي له طق، خلنا من الأخير يعني. الولد عندي يبغى له، أنا أعرفه، ولدين اخوان طالعين من رحم واحد، أصل تركيبة الاثنين وهم طالعين مختلفين، هذا يختلف عن هذا. أنت تتكلم في نظرية تبغى تخلط البشر كلهم وتطلعهم في قالب واحد كأنهم روبوت، كأن رجل آلي، مستحيل. هذا تلقاه في السيارات، ممكن الأوادم يختلفون، هذا يأتي بشخصية مختلفة عن هذا تماما والفارق بينهم سنة واحدة، ما كأنهم إخوان. هذا يبغى له طريقة في التربية وهذا يبغى له طريقة في التربية. البعض يحتاج الحنو والبعض الآخر يحتاج الحزم والبعض الآخر يحتاج الشدة والبعض الآخر يحتاج لا هذا ولا هذا ولا يحتاج الحرمان، طرق مختلفة. الفكرة الغربية في مجال تربية الأولاد كأنها خيمة تقوم على عمود تتفيه، العمود هذا هو تتفيه شأن الأطفال، تتفيه شأن الأطفال. خل الولد يأخذ 3 أشياء فقط: أكل ولعب ونوم. طيب عطى مسؤولية؟ لا، ما تعطي مسؤولية، مسكين لسه صغير. كيف مسكين؟ كيف مسكين؟ طيب أنا أشوف الآن أمور دنيوية أنتم تطالبون بها ما هو مسكين فيها. طالبتوا يلعب كاراتيه وطالبتوا يدخل في مجال السباحة وعطيتوا ألعاب تقنية ما يعرفها الكبير، يعني ايش معنى لما أننا نبغى نطالبه بتحميل المسؤولية ترفضون؟ لا، هو عنده أكل ولعب ونوم، تافه لا هدف له، تمضي عليه السنون دون أن يكون لها. طب نحمل مسؤولية؟ ما يحمل مسؤولية. طب إذا ما رجعنا إلى حياة الأنبياء عليهم السلام وعلى رأسهم النبي عليه الصلاة والسلام، وجدنا أنه رعى الغنم وهو لسه صغير، ورعي الغنم هو من تربية الله، التربية الربانية لمحمد عليه الصلاة والسلام بحكمة من الله حتى يؤهل أن يكون نبيا خاتم الأنبياء وسيد البشر. لا بد أن يكون عنده مسؤولية. وإذا ما جئنا إلى لقمان مثلا على سبيل المثال، وآيات تتلى في كتاب الله عز وجل لحديث أب مع ولده في مكان لا يسمعهما إلا الله: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف. يعني ما عاد صار عبادة، لا، صار مواجهة مع الناس. وأمر بالمعروف، ولد صغير يقول له وأمر بالمعروف، وانهى عن المنكر، ولد صغير تقول له وانهى عن المنكر، لا، عاد شوف الطامة اللي ما يحتاج، تلغي عندك النظرية تماما. واصبر على ما أصابك. يمكن تسب وانت ولد صغير، ممكن تشتم وانت ولد صغير، ممكن تلطم
وانت ولد صغير، ممكن يبصق في وجهك وانت ولد صغير، لكن أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. طيب ولد صغير لازم يكون عندك هدف، وهذا الهدف من أضخم الأشياء التي تحملها طفلك مسؤولية الدين. فإذا ما أضعت هذه المسؤولية بدأ يكون عندنا الطفل تافها بقدر ما يكون فيه نقصان جانب الدين. كلما عظم جانب الدين عنده كلما عظم شأنه، كلما نقص جانب الدين عنده كلما عظمت التفاهة عنده. زي ساعة الرمل، ينزل الرمل يبقى الهواء، يرتفع الرمل ينزل الهواء تحت. عندك يا رمل يا هواء. فعند الولد إما تفاهة ولا دين، إما تعطيه الدين ولا سيكتسب التفاهة، لا يوجد حل وسط بينهما. وهذا الكلام الموجود في كتاب الله ليس في لقمان لوحده، كلام عندنا كثير في موضوع التعامل مع الأطفال. يعني على رأسها إبراهيم عليه السلام عندما بلغ معه إسماعيل السعي، يعني بدأ يمشي معه، يروح معه ويجي معه، بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. يا أبت افعل ما تؤمر، من وين جاب الكلام هذا؟ ولد صغير كما تقول كتب التفسير إن عمره 12 سنة، يعني في سادس ابتدائي، عندنا سادس ابتدائي خامس ابتدائي. كيف قال يا أبت افعل ما تؤمر؟ هل كانت الجملة جاية في ذيك اللحظة ولا في تربية سابقة له جعلته مهيئا أن ينطق بهذه العبارة القوية العظيمة، جعلته ينطق بهذه الجملة التي جعلها الله آية في كتابه وتكون مليئة بالحكمة وبالاحتياطات، كلمة من أعظم الكلمات. يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. طيب عمره 5 سنوات، لسه صغير في الابتدائي. هذا التتفيه اللي اليوم نعيشه مع أولادنا جزء منه جاءنا من الغرب لتتفيه شأن الولد. يكبر وهو تافه، إذا بلغ تافه. إذا جئنا نرجع إلى سيرة النبي عليه الصلاة والسلام وكيف ربى الصحابة كيف ربوا أولادهم، وجدنا أنه منه صغير وهو يعطى المسؤولية في الدين والمسؤولية في الدنيا. حديث معاذ رضي الله عنه عندما ركب مع النبي عليه الصلاة والسلام وكان رديفا للمصطفى: يا معاذ إني أعلمك كلمات. كم كان عمر معاذ؟ كان عمر معاذ دون العاشرة. عبد الله بن الزبير يعطيه النبي عليه الصلاة والسلام دم الحجامة، حجم النبي عليه الصلاة والسلام وأعطى عبد الله بن الزبير أعطاه دم الباقي من الحجامة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ضعه في مكان لا يراه أحد، يعني صد به أو احفر له وادفنه، دم باقي من الحجامة. فأخذ عبد الله بن الزبير وطلع راح ما في أحد، شرب دم النبي عليه الصلاة والسلام. رجع بالمحجم أعطاه النبي عليه الصلاة والسلام. نظر له النبي عليه الصلاة والسلام قال: أين وضعته؟ الدم وين وديته؟ قال: يا رسول الله وضعته في مكان لا يراه أحد. وصادق. وين المكان؟ بطنه. تشوفونه؟ في أحد يشوفه؟ فسأل النبي عليه الصلاة والسلام قال: شربته. قال النبي عليه الصلاة والسلام لعبد الله بن الزبير وهو دون العاشرة، قال له: ويل لك من الناس وويل للناس منك. هذا له مستقبل بيصير له شيء. هذا عبد الله بن الزبير. عبد الله بن الزبير يركب الزبير معه في المعارك ويضع أمامه ثم يقاتل، لأن الزبير بن العوام هو أحد 2 عهد عنهما أنهما يركبان على الخيل ويقاتلان بسيفين وهما على الخيل.
يقاتل من هنا ومن هنا ويذبح بالسيفين. وين عبد الله؟ هنا. ويشوف الدماء، ويشوف الأشلاء، ويشوف الطعن، ويشوف البتر، ويشوف القطع، وهو لسه صغير. النظريات التربوية اليوم تقول لا توري الولد الدم. ليه؟ يتأثر نفسيا. شلون يتأثر نفسيا؟ خليه يتأثر. قال لا، هذه المشاهد تؤثر عليه فتجعل عنده خلل في الشخصية. هذه المشاهد تجعل عنده خلل في شخصيته. كيف خلل في شخصيته؟ قال هذا الكلام عند الغرب، ولذلك تجدون في الأفلام، نسأل الله عز وجل اللي عنده بلاء في هذا الأمر أن يعافيه الله من الأفلام الغربية ومن التأثر بالغرب. إذا صار في حادث أو شخص سقط أو دم يفرون وجه الطفل. الطفل الصغير يبعد عن المشهد الدموي. ليه؟ يقول عشان ما يأثر عليه. فنحن استقينا الفكرة وجينا نقولها لعيالنا ونبي نربيهم عليها. لا توريه، لا تشوف، لا يشوف، لا صار لا ما صار. طب عندنا عيد الأضحى، ما هنا إلا جيل منقطع فيها الخرفان ونذبح، ولا لا؟ ايش رايكم؟ هل ورد نص عن النبي عليه الصلاة والسلام الذي بعثه الله رحمة للعالمين يقول وخروا العيال في عيد الأضحى لا يشوفون الدم؟ في نص؟ طب هل نوخر العيال إذا جاء عيد الأضحى عشان ما يشوفون الذبح والدم؟ ما رأيكم؟ طيب قصة إبراهيم مع إسماعيل لما قال إني أرى في المنام أني أذبحك، مو بتشوف، لا، أني أذبحك أنت وعمره 12 سنة، ثم فلما أسلم وتله للجبين قال إسماعيل لإبراهيم يا أبتي ضعني على بطني أخشى أن تدركك رحمة وشفقة بي فلا تقوم بما أمر الله، اقلبني عشان ما تشوف وجهي، أخشى أن تدركك مشاعر الأبوة فترحمني ما تقطع يعني تتأخر في الذبح. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، السكين ما عاد قطعت، وفديناه بذبح عظيم. طيب هذه كلها وين يعني كيف يعني هل نحن أيها الإخوة أقوام ما عندنا إرث تربوي، ما عندنا مجد نفاخر به؟ نحن أصل التربية، نحن من نربي العالم، نحن من نربي الشعوب والأمم والحضارات، نحن الذين نربيهم. فلماذا وصل عندنا الخور إلى أننا أصبحنا أي معلومة نتلهف ونتلقفها من الغرب، أي نظرية نأخذها من الغرب، أي بلاء نأخذها من الغرب، خلاص صار الغرب هو مصدرنا، كأننا أقوام خرجنا من كهوف أو جئنا من أدغال أو ناس نعيش ما قبل التاريخ، كأننا في العصور الحجرية، إن صح أن هنالك شيء اسمه العصور الحجرية، وكأننا لا نملك أي معلومة وأي ثقافة وأي مصدر لتلقي التربية للأسف الشديد. كلام يطول هنا، لكنني أقول أن بعض الأخيار يريد الخير لكنه أخطأ الطريق إليه تحت مظلة إما أنه مستشار أو برنامج. الكلام طبعا يطول هنا، ونحن تحدثنا أمس عن هذه النقاط. مصطلح الشراكة الأسرية أيضا من المصطلحات التي شاعت لدينا وأصبحت تطرح كثيرا على أساس أن المقصود بالشراكة الأسرية، أو أنا أريد أن أسألكم أنتم ما المقصود بالشراكة الأسرية؟ نسمع كثيرا بالشراكة الأسرية، فما المقصود بالشراكة الأسرية؟ شيخ جيد، ما المقصود بالشراكة الأسرية؟ لا، التعاون غير الشراكة.
التساوي في الأدوار. جيد. طيب طبقها على الأسرة. المشاركة في اتخاذ القرار، في القوامة، في التربية، في تفضل يا شيخنا. أنت عندك كلام ودك تقوله. لا نفس الكلام لا. توزيع المهام لا، توزيع المهام مختلف عن الشراكة. توزيع المهام لكنها لكل شخص مهامه وإن كانت خاطئة. طيب كلام جيد. تفضل. تدخل المجتمع في أدوار الأسرة. المجتمع. يتدخل في دور الأسرة. طيب تفضل. تفضل. يعني كل شخص له حصة في هذه الشركة. ممتاز. الشراكة معناها أنك شريك في رأس المال. الشراكة يعني معناها أن الأسرة لها قائدان ولها مربيان ولها مالكان ولها ولي أمر. هذا معنى الشراكة. يقول لك والله الزوج شريك الزوجة، ويقول والله شريكتي في الأسرة. هذه الشراكة مصطلح يهودي خرج قبل 200 سنة، أريد به إخراج المرأة في أوروبا من بيتها من أجل أن تخرج لكي تختلط وتحتك بالرجال ويظفروا بالزنا والاختلاط والفجور والفساد، إفساد الأسرة. كان مصطلح يهودي أريد لأمر ما، فخرج مصطلح الشريك. ما هو مسؤول ده، حتى يلغى جانب قوامة الزوج، يلغى أن الزوج قيم وأن الزوجة تحته، حتى نلغي جانب القيم الزوج، خلها شراكة. يعني الأسرة ما في أحد أحسن من أحد، شراكة. الرجل شريك للمرأة والمرأة شريكة للرجل. هذا المصطلح نعم بدل رئيس أو مسؤول عن الأسرة قيم، وهنالك من يعتبر ذراعها الأيمن أو المعاون أو المساعد، أو زي ما ضربنا بالأمس وقلنا مثل الدول في رئيس دولة وفي نائب الرئيس في ملك وفي ولي عهد. لا، تصير المسألة مسألة شراكة. بدأنا نشوف الآن بعض الدورات التدريبية هنا عندنا في بلادنا، دورة تدريبية كيف تتعامل مع شريكك في الأسرة، شريكك في الحياة الأسرية. موجودة في الشوارع عندنا هنا، موجودة في الشوارع دورة تدريبية. انضم إلى هذه الدورة التدريبية في مدة 3 أيام كيف تتعامل مع شريكك في الأسرة. صار اسمه شريك خلاص، يعني ما عاد أحد يقدر يناقش في العملية، صار شريك. والحقيقة أن هذا المصطلح مصطلح خاطئ. الأسرة لا يوجد فيها شراكة أسرية، الأسرة فيها ولي أمر ويوجد تحته من يوليه المنصب بعده، لكن لا يعتبر عندنا شراكة. البعض ربما يعترض، وهذه دائما أسمعها، يقول والله ترى أنت فاهم خطأ، أن ما نقصد طبعا بالشراكة الكلام اللي أنت تقوله، لا، أن نقصد الشراكة يعني 2 مع بعض، يعني مشتركين في مصلحة الأسرة. هذا مصطلح ليس هو المقصود بالشراكة الأسرية. لكن لو افترضنا أن هذا الكلام صحيح، يصير المولود الصغير أو الطفل أبو 7 سنوات شريك في الأسرة، ولا لا؟ ما دام قلنا أن المقصود هو الاجتماع في الأسرة والعمل لصالح الأسرة، يطلعون العيال كلهم شركاء، ويطلع البيت كله بمن فيه كلهم شركاء. يعني الزوج والزوجة وعندهم 4 عيال، طلعوا الشركاء 6. ما تقول شريكتي في الحياة، لأن قصدك شريكتي بنتي، لأن بنتك أيضا في الأسرة، وشريكي يعني ولدك. إذا بمفهومك أنت أن اللي يشتغل في الأسرة يعتبر شريك، إذا بنلعب بالمصطلحات فأنا ما عندي مشكلة، كلامك صح. إذا يطلع كل البيت شركاء. ترى الخدامة شريكة، الخادمة في البيت شريكة. ليه؟ لأنها تشارك في البيت. بالعكس يمكن أحيانا تصلح شيء أكثر من اللي تصلحه الزوجة، عندها مهام كبيرة في البيت. أنت يا رب الأسرة ثيابك من اللي غسلها؟ من اللي كواها؟ أكلك، نظافة بيتك. كيف ما تعتبر شريك؟ هي شريك في الأسرة. طلع كل الشريك، والسواق شريك. إذا طلع البيت كله شركاء الجميع كله شركاء. قال لك لا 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 لا، لما أقول شريكي
أو شريكتي، أقصد زوجتي. ما تحدد حبيبي أنت بمزاجك، يا أما حط مصطلح أنت نمشي عليه، ولا أقبل المصطلح في أصله. يا أما المصطلح أول ما نشأ نعرف كيف نشأ ونتحاكم إليه، ولا أنت حط مصطلح ونمشي عليه. لكن تقول بستعمل مصطلحهم بمفهومي أنا، فإذا جينا مفهومه قلت لا نرجع لمصطلحهم، لا. فالشراكة هذه من الأشياء التي انتشرت اليوم، وأصبح حتى نسمعها أحيانا في بعض القنوات للأسف الشديد، في بعض البرامج يقول والله لا مهما كان تراها شريكتك في الحياة. أي حياة؟ أي شراكة؟ النبي عليه الصلاة والسلام يحدد المهام فيقول كلكم راع، مو بكلكم شريك. راع وش معناه؟ يجي بعده كلكم راع ومسؤول عن رعيته. في رعية وراعي، في رعية وراعي، وليس يوجد شريك ومشارك واشتراك وشراكة. ولما جاء للزوجة اللي مصطلح تسمى شريك قال والزوجة، ما قال شريكة، قال راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيته. ما هي بشريكة، هي تقوم بمهام حال غيابه وتصلح شأن أسرته كما يريده هو فيما لا يخالف شرع الله. فإذا ما دخل الزوج أو الأب في الحرام ومخالفة الشرع، الزوجة تبدأ تقود الأسرة وفق شرع الله لا كما يريده الزوج في شأن المعصية والحرام والمخالفات. من المصطلحات أيضا التي شاعت مشكلة عويصة، وهي مشكلة تأخير الزواج. مشكلة تأخير الزواج آفة اليوم، صارت عندنا عرف اجتماعي خطير خطير مرعب. الولد يبلغ عمره 15 سنة فيبدأ الجسم تحصل له متطلبات، والروح لها متطلبات تلبى بالزواج. نقول 15 صغير لسه في ثاني متوسط، ما عندي مشكلة، خل ثاني متوسط، طيب ثالث متوسط، طيب أولى ثانوي، طيب ثاني ثانوي، طيب ثالث ثانوي، راح 4 سنوات يا أبوي. لا عطى بعد 4 سنوات، ليه؟ عشان الجامعة حاجاته، عنده حاجات. طب حطينا 8 بتزوجونه، قال لا خليه يتوظف. طب وظفناه راح 9 سنوات. الطيب اللي بيفزع مع ولده وبيزوج ولده. جزء كبير من الناس يقول لا اصبر لين تكون. هذه طبعا تكون انا ما اعرف ايش معناها، ولا اظن في واحد يقدر يفهم الجملة الصعبة المعضلة اللغز المحير. تكون شلون تكون؟ اي ما معنى تكون؟ ايش معنى تكون؟ ما حد يعرف ايش معنى تكون، بس نحتج بها ونتناقش فيها ونستدل بها، لكن الحقيقة ما نعرف ايش معنى تكون نفسك. كيف تكون نفسك؟ المهر الوالد يفزع معك فيه او يسلفك المهر وتأثث البيت وتتزوج. ايش معنى تكون؟ يعني التكوين وش هو؟ اكون علاقة مع حرمة لين اتدرب بعدين اعرس؟ ولا ايش تكوين؟ يعني التكوين ما هو؟ هذا اذا واحد ضرب السلاح جرح واحد صار كون مجروح. ايه يجرح نفسه. كانوا يقولون يجرح نفسك بعدين. المشكلة من قال لك ان ال8 سنوات اللي راحت ما جرح نفسه؟ يتقلب في جمر الشهوات 10 سنوات، والمجتمع برا يقول تبي حرام 24 ساعة، تبي حلال 10 سنوات، وتكون وفلوس وضغوط. والله ما تلقى الحلال إلا بشق الأنفس، الحرام هيتلك، أسواق، شوارع، انترنت، جوالات، زميل، شغالة، كل ما يخطر في بالك يقول لك هيتلك. والآباء غافلون عن خطر وكارثة، والجميع صامت. جريمة في المجتمع، جريمة على مستوى المجتمع، يشترك فيها رجال المجتمع، يشترك فيها عقلاء المجتمع، يشترك فيها دعاة المجتمع، يشترك فيها علماء المجتمع، يشترك فيها ولاة المجتمع. الجميع مشتركون في الجريمة ضد الجيل الذي يخرج. لو يجي واحد صغير في ثاني متوسط يقول له هلا زوجوني، ضحكوا. مجنون انت؟ هي يبغى تزوج،
النبي عليه الصلاة والسلام يقول من استطاع منكم الباءة فليتزوج. قال بس توك بزر. طيب ماشي، يعني متى تحس اني رجال؟ ابغى اعرف انا متى تحس اني رجال، ابغى افهم. يعني في واحد يطلع من الثانويه ويتوظف سنه سنتين ويتزوج، لو انه يدرس طلع في ثانيه كليه. طيب اللي في ثانيه كليه يقول بتزوج، يقول توك صغير. طيب يا مني متوظف ما قلت لي صغير؟ انا وانا متوظف طلعت من الثانويه وفرقت على الوظيفه سنتين، ما حد قال لي انك صغير. طيب هذا ابو متوسط، اذا رجعنا لابوي وابوك وجدي وجدك لقيناهم يتزوجون في هالسن. لا حتى الله يهديك انت، هذاك زمان وذا زمان، يعني برضو انت عاقل، يعني يختلف. وش اللي اختلف؟ تزوجوا وانجبوا، جرب الولد وينجب وتخلص مشاكل كثير معه. المثل الغربي وليس العربي يقول الزواج هو الشفاء لكل امراض المراهقه. الزواج شفاء لكل امراض المراهقه. انت باليك الولد مو مضبوط، اخلاقه لك عليها، قصات شعر، تكاميل وترنقات، سلوكيات غير حسنه، مطارد، تغسيل السياره، افلام، قنوات، ما يعجبك، مسكوه الهيئه، مسكوه الشرطه. زوجه يا رجال وريح راسك، زوجه خل عنك السوالف، زوجه. في مكان شبيه بهذا المكان، اللهم ان الموجودين كانوا مستشارين، فطرحت هذه الفكره. انا اعرف طبعا الفكره حساسه شوي، يعني ما تقبلها النفوس كثيرا. فقال لي واحد من المستشارين الموجودين، قال لي ما يمكن، يعني الولد صغير، يعني الناس ما راح تقبل زوجه وهو غير مهيأ. قلت الناس انا وانت لما نسب الناس ونشتم الناس وننتقد الناس، من تقصد بالناس؟ انا وانت. فاذا انت عندك بنت وترى انها يعني في سن بلغت وناسبت الزواج، وانا عندي ولد، زوج اثنين ومنك 1000 ومني 1000 ونمشي الامور، اعتبره مشروع تجاري مدته 6 سنوات لين يتوظف. المشروع التجاري شو مردوده ولدين، احفاد لي ولك. يستاهل ان يجي لك حفيد ب1000 ريال في الشهر؟ اظن ان الدية 300,000. الدية 300,000، يعني اظن كسبانين، لان ما راح ندفع 300,000 في 6 سنوات. اما قضية انه مو مهيأ فما صدقت، لان هذا الولد اذا جاء في ثاني ثانوي غازل، يطلع عنده بنتين، يطلع عنده 4 بنات، سامحوني يعني انا اعتذر لكم والله، لكن انا اقول هذا هو اللي حاصل. يعني يغازل 4 وحاطهم في بطه ورسائل ومكالمات، وقادر يعسف ذي ويضبط ذي ويصلح ذي، نلعب على بعض. طب هذا في حرام، لا عقد نكاح ولا امر شرعي ولا احد يامر ولا ينهى، وهو قادر يامر وينهى ويلعب. علاقة الرجل بالمرأة ما فيها التعقيد هذا، زوجه ويقدر يضبط وضعه، وانت تشرف على العملية من بعيد. خليك انت المدير العام او صاحب الغرف المظلمة اللي تدير العملية وتتابع الولد، تشوف كيف تعامله، واعتبر ان عيالك في البيت كم هم؟ 7 زادوا 1 أو 8. الأكل اللي بتشتريه ترى متقارب، النفقة على البيت شبه متقاربة، باقي اللهم أن هذه لها خصوصياتها، أظن أن مبلغ بسيط حتى يعني يتجاوز العقبة. وكثير من الأولاد الذين زوجوا بهذه الطريقة ما صبر فتوظف ليلي، صار يدرس في النهار ويتوظف بالليل. فكسبنا أن عظمه يجبر شوي ويتحمل مسؤولية بدري وينجب بدري، وخلصنا من إزعاجات وحصلنا على نضج الولد، وتركنا كثير من المهازل، وكسبنا إعفاف للولد وإعفاف للبنت. والبنت من هنا إذا صلح حال المجتمع تطلع البنت من هنا وتروح من هناك، من واحد إن شاء الله يستر عليها وتروح في حال سبيلها، يرجع العدد زي ما هو كان عندك 7 يطلعوا 8 ويطلع 1 يطلع 7، وهكذا دواليك. ويحصل لنا ما نحن ملزمون به في الأصل من إعفاف الأولاد وحماية عرض الأسرة وشرفها وإبعادها عن الفتن في زمن الفتن. اليوم لا، الجميع محجم،
العاقل محجم، ونصف العاقل محجم، والتائه محجم، واللي عقله حاضر محجم، الجميع محجم. طيب والأولاد؟ يا أخي أنت رجل طول وعرض وعندك مرة ومع ذلك تشعر بضرر الفتن. أنت متزوج وعندك حرمة، أنت محصن وعندك حرمة، ومع ذلك تقول له يحصل لي ثانية ما خالفت. شلون له يحصل لك؟ يعني هل ترى أنك أنت البشر الوحيد والولد لا صبة جدار؟ هل تشعر أن الولد ماسورة حديد يعني ما يشعر ولا يشعر؟ الذي تشعر به اضربه في 4 في 5 لأنه في وقت الفوران. سئل الشيخ علي الطنطاوي قالوا له متى يتزوج الشاب؟ متى يتزوج الشاب؟ قال متى يأكل الإنسان؟ قالوا إذا جاع. قال متى يشرب؟ إذا عطش. متى ينام؟ إذا غلبه النعاس. طيب متى يتزوج؟ إذا طلع عنده شهوة تزوج. ما تحتاج نقول إذا وصل للسن الفلاني ولا للسن الفلاني، ونكون منطقيين. يعني قل المتوسط لسه صغير، لكن في الثانوي لا بدأ يعني، وخصوصا أن الأب يدرك مدى النضج في الولد، كيفية التعامل. يعني فيه مقاييس معينة تشفع للولد أن يزوج، في مقاييس معينة تدل أنه قابل للزواج وأنه سيسير خطوات فيه وينجح بإذن الله عز وجل. فأقول هذا العائق لا بد أن نفكر فيه جميعا، نعيد حساباتنا، فإنه جريمة ضخمة نرتكبها نحن في حق أولادنا. الجميع مرتكب ومشارك في هذه الجريمة، والجميع صامت يتأمل دون أن ينبري شخص ويقول يا جماعة الخير أوقفوا هذه المهزلة. في جو من الاجتماع آخر، وهذه دائما أقولها لما فيها من العظة، سامحوني على التكرار يمكن بعضكم ذاكرته قوية يتذكر الكلام. اجتماع شبيه بهذا الاجتماع لكنه كان لمستشارات نساء، فطرحت هذه الفكرة على ذلك الجمع، فطبعا حصل هجوم من بعض المستشارات وقالوا هذا كلام غير صحيح ففوجئت بطبيبة حضرت ذلك الاجتماع، فقالت يعني أنا أقف مؤيدة لهذا الطرح وسرعة التزويج، فأنا في مستشفى قسم الولادة نساء ولادة، ويأتينا من جرائم الزنا والحمل سفاحا أقل من اللي قاله الأستاذ عبد الله. مو بثانوي، تقول أشرفنا على توليد بنات في المتوسط، بل وأشرفت، تقوله هي، أشرفت على توليد بنات في الابتدائي. وهنا ليس في مكان بعيد. في كل الكلام العواقل اللي انتم تقولونها ما تقارن بحجم المأساة الخطيرة التي قد تترتب. وقتها ما ينفع ليت، وقتها ما ينفع ليت. هذا كلام الطبيبة التي حضرت ونطقت بكلام أنقله لكم، تقول قمت بتوليد حالات في المتوسط ناتجة من غزل، بل وقمت بحالات توليد في الابتدائي. طيب إذا هذه الكوارث تحصل ليش نتعامل بأسلوب النعام وندس رؤوسنا في الرمال؟ ومن الذي يعلق الجرس؟ ومتى سنبدأ بخطوات التصحيح؟ ولماذا هذا الصمت من الجميع دون أن يبادر أي شخص بأي مبادرة؟ فهم مراحل الحياة وتضاريس كل مرحلة، فهم مراحل الحياة وتضاريس كل مرحلة، هذه أيضا من النقاط التي ينبغي أن نشير لها. من ضمن الأطروحات التي تأتينا من الغرب أطروحات الرومانسية، الحب، الغرام، عبارات ومفردات الغزل. عبارات الغزل، الغرام، محبة، يقولون لابد أن يكون هنالك إشباع عاطفي، لابد أن يكون عندنا إشباع عاطفي، لأن الحب أساس في حياة الزوجين. وكبر عاد الموضوع وصار يأخذ له
امتداد مع كل الاتجاهات، حتى أوهمت المرأة الضعيفة المسكينة أنها إذا لم تعش هذا الجو مع زوجها فإنها تعيش الجحيم المعجل والشقاء الحالي، لأن زوجها ما قال لها 4 أحرف أحبك، وتشعر بأن الحياة ما تطاق. بل بعض النساء وعددهن لا بأس به. تفضل هنا يا أستاذ، تفضل هنا. السلام عليكم. بل بعض النساء أيها الإخوة تتصل وتقول أنا أريد أن أتطلق من زوجي. شو السبب يا أختي؟ تقول والله ما حبيته. وإذا ما حبيتيه كيف أعيش مع إنسان ما أحبه؟ كم لس من شهر؟ والله لي شهرين، لي 3 شهور. عجيب، يعني أفكار فعلا تصل إلى حد الطلاق، وهذا عجب لا ينتهي. لكن العجب الذي هو أضعاف هذا العجب من امرأة تزوجت وأنجبت وصار عندها عيال وكثروا العيال وكبروا العيال، فتجي في الأخير تتصل على الشيخ أو البرنامج أو المستشار تقول ودي أتطلق. أفا بعدين تطلقين وش تبين أنت؟ الأول عرفنا، الحين وش تبغين أنت تطلقين؟ قالت ما حبيته. نجدس؟ قالت والله ما حبيته. كيف الطرح الإعلامي، وخصوصا لما يتعاضد فيه الفكرة وعبثها بمشاعر المرأة، ويجي جانب دين رجل ملتحي أو برنامج إسلامي، سامحوني على المصطلح يعني إسلامي، لكن هو برنامج إسلامي، ثم يبدأ يطرح الطرح هذا ويقول لك والله الإشباع العاطفي مهم، ضروري نشبع الزوجة عاطفيا، الولد عاطفيا، البنت عاطفيا، ويبدأ يضخ هذا الكلام، كلام له قدر من الصواب وله قدر من الخطيئة، كلام غلط. هذا الكلام غير صحيح. قد يكون هنالك عندنا أسرة من الأسر لا يوجد فيها حب، وهي من أنجح الأسر، وتخرج نساء ورجالا من خيرة رجال المجتمع. وبالمقابل قد يكون عندنا أسرة عايشين في حبحبة وحب وحباحيب والزوج وما أدري عيش، وعايشين في رومانسيات وكتابة على المراية وعلى التقويم وجايب ورد وطالع بورد وما أدري إيش، وهي من أفشل الأسر. والزوج غاية في الفشل والزوجة غاية في الفشل، بل وربما يحصل الطلاق. والحب طيب وين راح؟ فهذه من المفاهيم التي انتشرت وعششت في البيوت، وصارت عندنا فيها مشكلة. والعجيب عندما تربط ربطا خاطئا بالدين، عاد هنا يجي موال يحوي من الباطل الشيء الكثير، يقول لك يا أخي النبي عليه الصلاة والسلام يقول لعائشة أحبك. ما قال النبي عليه الصلاة والسلام لعائشة أنه يحبك، ما في حديث أن النبي عليه الصلاة والسلام قال لعائشة أنه يحبك. قال لا، وقال لعمر بن العاص. طيب يوم قال عمرو بن العاص وين كانوا فيه؟ في المسجد. فجاء عمرو بن العاص من كثرة ما يرى أن النبي عليه الصلاة والسلام ينظر إليه ويتبسم، جاه شعور أنه أفضل وأحب الصحابة للنبي عليه الصلاة والسلام، جاه شعور كذا يعني. فقال يا ولد خلني أكد الشعور بسؤال. فجاء في المسجد، جاء النبي عليه الصلاة والسلام قال يا رسول الله من أحب الناس إليك؟ 100% أنا. يعني عمر بن العاص رضي الله عنه يظن النبي عليه الصلاة والسلام بيقول هو. قال النبي عليه الصلاة والسلام عائشة. مسكتوها هنا أنتوا، هذه مسكتوا سالفة عائشة. طيب ما قال لها، هو قال في المسجد لعمرو بن العاص. استدلال هنا خطأ.
الاستدلال هنا ليس بصواب، الاستدلال هنا غير صحيح. قال ثم من؟ قال أبوها. قال من الرجال، قال أبوها، ويقصد من الحريم، أكيد أن من الرجال أطلع أنا. قال من الرجال، قال أبو بكر أبوها. قال ثم من؟ ظن أنه بعد أبو بكر. قال ثم عمر. قال أخاف أسأل وابعد، تدري وقف هنا بس، نوقف هنا. فوقف عند هذا الحد. هذا الاستدلال ما له علاقة بالاستدلال في أننا نعيش في جو مليء بالغراميات، في جو مليء بالرومانسيات والكلام الحالم وعبارات الغزل والهيام والولع والوجد والهوى. هذا كلام لا ارتباط له بسعادة الأسرة. الواحد يقول لمرته كلمة طيبة، يقول بيتغزل فيها يتغزل. نحن لا نهاجم هذا الأمر، إنما نقول اللي يحب زوجته ويكتب لها كلام طيب ويكتب فيها أبيات غزل يوقف، ترى هذا باطل. لا والله لا نقول هذا الكلام. نحن نقول هذا الكلام ليس شرطا في الحياة الأسرية. إذا هو موجود جيد، إذا مو موجود مو بلازم. زي الزيتون على الفطور، جاء زيتون كلا. طيب مو موجود، كل الباقي الأنواع كثير، عندك 9 أنواع، كل طب وتنق يعني كل اللي تبغى. يعني هو صنف واحد من الأصناف الموجودة على الوجبة، هو أحد الأصناف الموجودة على وجبة. إن شئت أن تأكل منه كل، إذا مو موجود لا تسأل عنه. كبر ضخم هذا الموضوع، ثم أصبح عندنا عمود فقري داخل الأسرة تطلب المرأة الطلاق إذا لم يوجد. الحقيقة أن الإسلام يعطي مدى أبعد من ذلك. الإسلام يقول ترى أحيانا مو ما تحب الزوجة، أحيانا تكرهها. الرجل يكره المرأة، أحيانا الرجل يشعر ببغض وكراهية. يعني هو عندنا حالة حب، يعني تراها تحبها. معي أنتوا ولا مع التصوير يا جماعة الخير؟ ركزوا معي يا أخوان. عندي واحد يحب زوجته حب متيم في هواها، هذا نمط اللي ينشد وينادى به. عندي واحد لا، زوجته عادية، يعني حرمة يقدرها ويحترمها، لكن يعني الحب والهيام هذا مو موجود، يعني غالية عنده ولها مكانة بس في الحدود. عندي واحد امرته صفر، يعني لا يكرهها ولا يحبها، محسن لها ويعني اللي تبغاه موجود، لكنه يعني ما يرى فيها أي ميزة، يعني حرمته. عندي واحد صنف رابع يكرهها، يعني ما يقدر يحط عينه فيها، يبغضها، يعني إذا صارت مين فيه ارتاح. إذا هي موجودة يشعر أن جهازه العصبي متكهرب، ما يطيق كلمة منها، لو تبدأ تزعج يطلع من البيت. فهمتوا الحالات؟ الإسلام جاء واقعيا يقول ترى كل هذه مطلوبة، وحافظ على زوجتك في كل هذه الحالات. بل شفت الحالة الأخيرة هذه اللي مرعبة مخيفة مزعجة، قال الله عز وجل فإن كرهتموهن. هنا كره، هذا الكلام من الله. الله عز وجل هو الذي قال فإن كرهتموهن، الله هو الذي خلق الكره. فهذا الاستعمال استعمال دقيق رباني. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ايش هذه اللي حايمة كبدك منها، ولا تقدر تناظرها ولا تقدر تشوفها، وإذا تكلمت انزعجت، خلها لعل الله يجعل لك خير كثير في هذه المرأة، اصبر عليها. المنادات اللي قبل شوي نسمع بها منادات خطيرة، لأنها تقول ترى ما نبغى إلا نوع واحد. طيب وهذه الأنواع ليش نجني على أسر كثير ونحطم هذه الأسر ونهدم أسوارها ونشتت اللي فيها على إيش؟ عشان مشاعر؟ لا، مشاعر غير محكمة. تظل الأسرة ويظل الزوج، تظل الزوجة ويظلون الأولاد حتى مع غياب الجانب الحبي أو الرومانسي أو العاطفي.
تظل هذه الأسرة لابد أن تكون مشدودة متماسكة بحالة من فقدان الرومانسيات والعواطف ودغدغة المشاعر وما إلى ذلك. كلام واضح؟ واضح يا مشايخ؟ طيب، في جانب ثاني اللي قالوا أن النبي عليه الصلاة والسلام قال لعائشة رضي الله عنها أنه يحبك، وقلنا طبعا الكلام هذا مو بصحيح، هذا كلام غير صحيح. هل قال النبي عليه الصلاة والسلام لكل زوجاته؟ أنتم مشترطين، ما دام أنه مشترط هذا الأمر فلازم يكون مع عائشة رضي الله عنها ومع حفصة ومع أم سلمة ومع بقية زوجاته كلهن، اللي وارد على كلامكم عائشة. طيب والباقيين الباقيات ما في دليل، بل أم سلمة رضي الله عنها يسألونها الصحابة يقولون هل كان النبي عليه الصلاة والسلام يقبل وهو صائم؟ قالت لا، ما يقبل وهو صائم. قالوا لكن عائشة تقول كان يقبل وهو صائم. هذه زوجة وهذه زوجة والزوج واحد. قالت أم سلمة رضي الله عنها لعله كان لا يتمالكها حبا، كان عائشة يحبها غيرنا نختلف لنا. هذا معناها أن الحب موجود هنا بحجم، موجود هنا بحجم أقل، وهنا زواج ناجح وهنا زواج ناجح، وهنا كمال وهنا كمال، لأن الذي فعله أكمل البشر. فليس وجود الحب دلالة كمال، وليس عدم وجود الحب دلالة كمال. فالحب ليس أساسيا، إن وجد أو لا يوجد هذا لا يدل على أن هذه الأسرة سعيدة أو لا، بل نأتي إلى جانب وهو فهم مراحل الحياة. أم سلمة كانت كبيرة في السن رضي الله عنها، وعائشة كانت صغيرة في السن. يعني لما يجيني زوجين في أول حياتهم الأسرية طبيعي أنهم يعني ما عندهم عيال وتوهم صغار والكلام والغرام طبيعي. يعني النبي عليه الصلاة والسلام لما قال لجابر تزوج قال له يعني هلا بكرا تلاعبها وتلاعبك، يعني البكر فيها ملاعبة وشقاوة ومقالب وسعة صدر وفلة حجاج، هذه بكر. فقال جابر لا تزوجت ثيبا يا رسول الله، أخذت ثيب. فقال النبي عليه الصلاة والسلام هلا بكرا تلاعبها وتلاعبك؟ قال أن أبي توفي في معركة من المعارك، استشهد، وترك لي مجموعة من البنات أنا ما أقدر أقوم بشأنهن، أنا مضطر لوحدها قد تزوجت وتعرف حتى تقوم بشأنهن، يعني أنا مضحي بالتلاعب وتلعب معي والعب معها مقابل أني أصون أخواتي وأحفظهن. يعني فهذه الملاعبة أنا يعني ما وجدتها مقابل أني أحفظ البنات، يعني أحفظ البنات. فهذه الثيب لها نفسية ونمط من السعادة تحصل عليه، والبكر لها نمط من السعادة تحصل عليه. أم 50 لها نمط من السعادة وطريقة تحصل عليها. أم 60 يا أخي كل مرحلة في الحياة لها تضاريس ولها طبيعة. أنت الآن انظر لمرحلتك، اللي في 20 في 20، واللي في 30 في 30، واللي في 50 وال40. كل شخص منكم يرى الآن أنه له طريقة في الوناسة وسعة الصدر. لو يقعد مع ناس قبله ب10 سنوات ما صلح له العلم. ليه؟ ما يجد راحته. هل معناه أنه فاقد للسعادة؟ لا، بس سعادته بطريقة تناسب سنه. طيب بعد 10 سنوات يبدأ ينتقد سلوكيات هو يعملها الآن. ليه؟ يقول يعني أنت خابر، هذيك الأيام كنا واحد أنت خابر. طب لو رجعك لأنت خابر، لا، يرى أنه ما كان خابر، بالعكس كان كويس كذا. كنت خابر يوم يرجع قبل 10 سنوات، فيبدأ يرجع الانتقاد ل10 سنوات، وكل مرحلة يخطو ويتجاوزها يبدأ ينتقد الوضع السابق، وهكذا دواليك. فكل مرحلة لها طريقة ولها نمط ولها حياتها ولها سعادتها ولها تضاريسها. فقد يكون الحب مناسبا في مرحلة من مراحل العمر وقد لا يكون مناسبا، لكنني أريد أن أخرج بصورة إياكم والانخداع بمن يعظم شأن المشاعر والعواطف والغزل على حساب سعادة الأسرة أو يربط الأمرين ببعضهما. ينبني نقطة هنا وهي ربط الفاحشة بفقدان المشاعر. نسمعها بكثرة، في يقول لازم تشبع البنت عاطفيا حتى ما تنحرف.
اشبعها عاطفيا حتى ما يحصل عندها حاجة إلى أن تبحث عن إشباع العواطف خلف الأسوار. وهذا الكلام خاطئ من ألفه إلى يائه، كلام باطل جملة وتفصيلا، وإن كنا نسمعه من أناس من خيار الناس، لكنه كلام باطل، كلام غلط. يقول إذا ما أشبعت العواطف عند الولد يروح يدور عواطف برا، وإذا ما أشبعت العواطف عند البنت تبحث عن المشاعر برا، ثم يتبرع هو الله يهديه ويعطيك قصة وقصتين إن واحد جاء يوم من الأيام وحب ولده وواحدة حبت واحد حب بنته والبنت هذه خلاص. كلام يا أخي، إيش الكلام يعني؟ إلا بالقوة يطلع الكلام صح؟ الكلام غلط، حتى قصتك مي بزينة يعني، حتى القصة غلط يعني. سم هذه المشكلة، هذه المشكلة، هذه المشكلة. العجيب أنه يقارن هذا الوضع، يقارنه بمجال الغزل وميدان الغرام والحرام، فيقول أنت إذا أشبعتها ما احتاجت برا. مهما قلت له أنا من الكلام اللي بيغازلها بيقول نفس الكلام مضروب في 100. أنا ما أقدر أقوله، مهما قال أنا ما أقدر أوصل لهذا المستوى. يعني يظل الأب له حدود في التغزل بابنته، في حدود معينة. اللي غازل في الحرام شاق القاموس كله، ما عنده القذارة والوساخة ما هذا كلام هو اللي يقول له كلام زوج، هذا كلام زوج لزوجته. أنا لا أستطيع أن أقول لابنتي. والمشاعر يا جماعة الخير زي المخدرات، ما لها سقف. يعني لو واحد يقول لزوجته أحبك أحبك أحبك، بعد أسبوعين تقول طيب غير عاد، شلون؟ قل يا عمري. طيب ما احنا قلنا أحبك ما أشغلتينا الحين، قلنا أحبك ما كفت. لا قل يا عمري. طيب ماشي يا عمري يا عمري، خلاص طيب غير. والله ما عرفنا لكم أحبك عمري ما أصلحت. إيه يعني نوع، يعني كل شوي قل شيء ثاني. هذه مشكلة يعيشها أهل الغرام. حتى في دواوين الغزل لما تيجي تقرأ تلقى داروا في دائرة متر في متر، بعدين طلعوا خذوا مترين في مترين، بعدين طلعت الأشعار 6 متر في 6 متر. خلاص قضى الكلام، بدأوا يدخلون في الشرك، لأنه ما لها يعني، هو أمر كالشارب من البحر ما يشبع. في كل ساعة تجيب معنى في الغزل، معنى معنى معنى، في الأخير ندخل في الشرك. أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلى ورائي، يعني من زود الحب. إيه دخلنا في موضوع خطير في أمر الغزل، يعني ما له نهاية. تقول والله أحبك أحبك أحبك، بعد فترة ما عاد تنفع أحبك، أنت مفعولة. تبدأ تضرب هروين، اطلع بعد أحبك عمري حياتي قلبي روحي، بعدين ما عاد يكفي. أدري إيش الخفوق، أنا والله آسف إني أقول لكم ذا الكلام، بس يعني هذا هو هذا الجو اللي عايشين الناس. بعدين نطلع ما عاد يكفي، طب عطنا زود، ها أقدر أعطي بنتي ولا ولدي على أساس إيش؟ عشان ما يسمع برا. طب جاء واحد برا سامحوني يعني قال كلام قذر، يعني ودي أنا أشوف عيالي منس مثلا، آسف والله اعذروني، لكن هذا هو حاصل، يعني قصة حاصلة موجودة، أنا أتكلم عن قصة موجودة. هذه الكلمة تقدر تقولها لبنتك؟ لا لازم أنت تلبي لها، عشان ما ايش السخافة هذه؟ ايش القوانين الغلط هذه اللي أنت تبغى تفرضها علي على أساس تشعرني خطأ بأني إذا قلت هذا الكلام لبنتي، بنتي ما راح تنحرف؟ أبدا، مو صحيح. بل القرآن يعطينا مثلين، المصحف يعطينا مثلين ينسفان هذه الحجة اللي ذكر الأخ أننا نسمعها من ناس فضلاء ومن مشايخ كبار. يوسف عليه السلام ما لقى الإشباع العاطفي من بيته، أخوانه طقوه وعمره 7 سنوات، ورموه في البئر عمره 7 سنوات، وباعوه وهو يشوف. يعني هو الآن ما نقول أنه ما في إشباع عاطفي، لا، في عنف عاطفي، في فجور عاطفي، في ظلم واستبداد ونكاية خطيرة جدا في العواطف. شوف إخواني يبيعوني، بعدين بايعيني على الجيران، لا باعوني، طلعت من الشام إلى مصر وأطلع عبد مملوك. يمديك على المستوى؟ ما يمديك. راح هناك فتراود امرأة العزيز. خلنا في الفواحش على طاري الكلام اللي يذكر الأخ.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله. اللي منعه وش هو؟ الله، مو بالإشباع العاطفي. حتى نبطل هذه الشبهة الكاذبة اللي جاءتنا من الغرب، صرنا نمضغ منها ونعطي. كلام باطل، كلام باطل. خذ العكس، مريم ابنة عمران، هذا الحين شاب عمره 17، خلينا الآن في بنت عمرها 17. ارجع لكتب التفسير تجد مريم عليه السلام عمرها 17 سنة. مريم يموت أبوها وتموت أمها وهي لسه صغيرة، يعني منتهى الجفاف العاطفي، طلعت يتيمة وما في أحد يكفلها، فكفلها زكريا، رب العالمين كفلها زكريا وزوج خالتها. يخرج لها جبريل عليه السلام، والملائكة إذا خرجت تخرج بصورة جميلة. مع أنت ولا مع صاحب الله؟ خليكم معي الله يحييك. يخرج لها جبريل بصورة جميلة، وضيء الوجه، شديد بياض الوجه، شديد سواد الشعر. الملائكة تخرج بصورة مقبولة، الملائكة تخرج بصورة جميلة حسنة، والصحابة رأوا جبريل أكثر من مرة ويصفونه. فيخرج لهذه الفتاة جبريل عليه السلام، فلما خرج لها ماذا قالت؟ قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. يوسف رجل شاب حرم عاطفيا، عرضت عليه الفاحشة، قال معاذ الله. رجل وعندي فتاة يخرج لها جبريل فاقد العواطف تقول إني أعوذ بالرحمن، معاذ الله أعوذ بالرحمن. هذا هو حل المشكلة، وليس المشاعر والعواطف والإشباع العاطفي والدجل الذي نسمعه كثيرا للأسف الشديد. نتوقف إلى هنا وبورك. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة. إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.